بكاء لاعب وادي دجله بعد الفوز بسبب طرده قدام الزمالك. دي كانت لقطه، اول لقطه حبيت ابدا بيها من لقطات مباراه الزمالك وادي دجله النهارده. والزمالك خسر النهارده، وادي دجله كانت مفاجاه للجميع. فلاعب وادي دجله كان حاسس وعايش الماتش، فكان خايف ان الطرد بتاعه ياثر على نتيجه المباراه، وكان الزمالك كان ممكن يرجع. لكن الزمالك خسر، وكان دي يعني مشاعر ولقطه جميله جدا. حبيت ابدا بيها. بعد ما طرد الونش، فكان في تشجيع كده من جون ادوارد له، وهو كان خارج، ويعني كانت حته كده برضو ايه، كانت كويسه برضو من جون ادوارد. محمد عواد النهارده بقى كان بيآزر الزمالك قدام وادي دجله. وكان بقى في كمان بقى ايه بقى، رسائل ناريه من جماهير الزمالك لجماهير الاهلي، مداعبات جميله كده يعني، عادي مفيش مشكله يعني. العزبه راحت، العزبه راحت، دي كانت حاجه كده ايه. انا بعتبرها الحاجات دي بتكون حاجات من الحاجات الجماهير بتقعد تدعب بعض. جماهير الزمالك ترد النهارده، جماهير الاهلي كانت برضو عامله رسائل ناريه امبارح. فاعتقد الحاجات دي عاديه جدا يعني. الفين النهارده كان رايق جدا، مش في الماتش بس، كان بره الماتش، كان قبل الماتش كان بايه، الجمهور الزمالك كان بيحييه، وكان هو بيرد التحيه لجمهور الزمالك. جمهور الزمالك بقى كان عامل اجواء تانية خالص، كان يعني يعتبر اشعل المدرجات النهارده في الماتش بتاع النهارده، كان باين حتى في الفيديو. وكمان بقى النهارده ظهور الاول لحمدي. حتى النهارده يعني النهارده حمدي لعب كمان في المباراه، وكمان ظهور المهدي سليمان برضو كان موجود النهارده في القايمه. وكمان بقى ايه، وصول لاعبي وادي دجله كان عندهم ثقه في نفسهم. وانا لما شفت الفيديو ده اول ما جالي المراسلين، حسيت ان هم هيعملوا حاجه النهارده. محمد صبحي النهارده كان قبل الماتش كده ايه، قبل الاحماء كمان كان بيقرا فاتحه عشان ايه ربنا يوفقه. وهو النهارده صد كام كره كده صراحه وكويسين، بس طبعا النهارده ما توفقش يعني. بالنسبه بقى النهارده اللي كان اخر لقطه، هتافات جماهير نادي الزمالك، الدوري ابطال الدوري ابطال، دي كانت وقت قبل كمان الجون التعادل بتاع وادي دجله والجون الثاني بتاع وادي دجله. بس المباراه ما كانتش زي ما كانوا عايزين جمهور نادي الزمالك، وأراك ضاحكا.